قايمة ورايحة فين بس؟ ايه يا عبد الناصر؟ ايه؟ ده اسمه كلام بردك؟ بلاش ابص على ابني قبل ما يزفوه، هو في زف من غير ام العريس؟ صحتك صحتك يا فاطمة مش هتستحملي يا حبيبتي، احنا ما صدقنا الحقنة فوقتك. حقنة ايه وزفت ايه؟ عيب الكلام ده يا عبد الناصر، عيب. ده انت عارف ان انا جامدة قوي، انت عارف كده كويس، ويا ما استحملتك انت وعيالك وما نخدش ابدا. هي الخضة بس اللي كانت بتتعبني، انما خلاص انا دلوقتي مش مخضوضة. انا عرفت اللي حصل، عرفت اللي حصل، وحمدة وشاكرة وراضية يا رب، وعلى راسي من فوق يا رب، وعلى راسي من فوق يا رب. انا ست مؤمنة وعارفة ان كلنا اخرتنا الموت يا رب. ايه ايه بتبصولي كده ليه؟ ده هي بنت انتي وهي بتعيطوا ليه؟ هو الحزن بالعياط؟ وحتى لو بالعياط هو في عياط هيعوض احمد ابني؟ ما تستعجلوش على عياط، احنا مش هنحس بالفراق دلوقتي لسه، ما تستعجلوش. هو فين ابني عبد الناصر؟ فين؟ عايزه ابص على ابني احمد يا حبيبي، جايلك يا عين امك، جايلك يا حبيبي يا حبيبي يا احمد، جايلك يا حبيبي. اهو انا ما بعيطش، اهو انا جايلك يا احمد، انا جايلك يا حبيبي، جايلك يا عين امك، جايلك يا احمد، جايلك يا عريس. الحمد لله يا رب، الحمد لله يا رب، قوي يا رب يا حبيبي يا ابني. الرحمن الرحيم، محدش يجي معايا، محدش يجي معايا، هشوف ابني لوحدي. سيبوني لوحدي. اخوكوا بيضحك جوه، اخوكوا ضحك لي، الله اكبر عليك.